تاني شخصية معانا اسمه تيل أويلن شبيجل. معنى الاسم دي أويلة يعني بومة، وشبيجل يعني مراية. الاسم مرآة البومة. البومة في الثقافة الأوروبية رمز للحكمة والتأمل، فمعنى الاسم مراية البومة يعني الشخصية دي بتعكس الحقيقة بحكمة. يعني الشخص ده بيوري الناس المشاكل والفساد بذكاء وسخرية. الشخصية دي ما عندهاش قدرات خارقة، بس ذكائه وخفة دمه خلته شخصية أسطورية، زي جحا بالظبط عندنا بالعربي. اتولد في شمال ألمانيا في مدينة اسمها كنايتلينجن، وكان بيلف في قرى ومدن ألمانيا وتعلم كذا حرفة وما كانش بيستقر في شغلانة. كان بيكره الفاسدين والظلم والنفاق. من أشهر القصص اللي اتحكت عنه قصة القاضي المرتشي. لما سمع إن في قاضي بيحكم ظلم للي يدفع له رشوة، راح له وادعى إن هو تاجر غني وعنده قضية ضد فلاح بسيط، وقال له أنا محتاج منك حكم سريع وهسيب لك هدية تحت الترابيزة. وحط سر الدنانير تحت الترابيزة، فالقاضي وافق. في المحاكمة قال له الفلاح وهو معدي من دكان العطور بتاعي اتنفس هوا، والهوا في ريحة هوا عطور الدكان بتاعي، فأنا بطالبه بتمن الهوا. فالقاضي حكم له بتمن الهوا. فأويلين شبيجل طلع الدنانير المعدن اللي تحت الترابيزة وحركها، فعملت صوت رنت. فقال له زي ما حكمتلي بتمن الهوا هدفع لك هديتك بصوت رنة الفلوس. وفضح فساده وظلمه قدام الناس. فبقوا بيقولوا بالألماني er ist ein echter Eulenspiegel، يعني هو مراية بومة حقيقية. وقصد المثل ده ان فلان ذكي وساخر وبيظهر الحقيقة بخفة دم.